عليكم. انا مواطنه من بين المواطنات اللي هما متضررين باش لقاو موعد ديال التجمع العائلي. هذا الموعد normalement خاصنا ناخذوه من الموقع. تندخلوا الموقع، ما كاين والو، الموقع مبلوكي، محتكر من طرف السماسره. هاد السماسره تنسمعوا اللي هما الناس ديال BLS اللي هما تيتفقوا مع ناس اخرين على برا، تيقولوا لهم جيبوا لنا ال clients وكي تياخذوا les rendez-vous وكيبيعوهم، يعني حتى تيحتكروا داك ال site وكيديروا فيهم اعاده البيع. ال montant اللي وصل لي دابا 30000 درهم للموعد الواحد، 30000 درهم. لهذا كناشدوا اي مسؤول باش يلقى لنا حل. فهل يعقل ان الموعد الواحد وصل 30000 درهم؟ انا وليداتي بغيت ندخلهم المدرسه، واش ندخلهم ليه ولا ندخلهم هنا؟ حنا كنعانيو. واش الزوج ديالي شحال كيربح في الشهر في اوروبا؟ شحال باش نعطينا لهاد السمسار 30000 درهم؟ هنا راه المسؤولين، الله يرحم بها الوالدين، شوفوا كيفاش ديروا، يعني ديروا لنا واحد الالتفاته لجهتنا. بغينا ناخذوا rendez-vous soit من BLS soit من القنصليه، ولكن يكون شي حاجة اللي هي فيها الشفافيه. راه ما يمكنش واحد ال rendez-vous واحد داير 30000 درهم. خويا، حنا هنايا على واحد الوقفة احتجاجية درنا امام القنصليه الاسبانية بالدار البيضاء، نظرا للمشكل اللي كنعانيو منه مع الشركة ديال BLS. les rendez-vous ما كيشدوش منها، يعني كنحاولوا عده مرات، وكل حد كاين انسان كيجلس على الاعصاب ديالو، كيتسنى ديك الساعة ولا ديك 5 دقائق اللي غادي يدفع فيها ال rendez-vous، ما كيتشدش. الاحتكار، كاينين مواعيد ديال الناس اللي خصها تشدها، ديال التجمع، ديال les études، ديال الخدمه. حنا وقعنا في عده مشاكل بسبب هاد les rendez-vous. كاين اللي عنده مشكل الخدمه، جالس بيطالي هنا، عنده ال contrat ديالو جالس. كاين اللي باغي يقرا، يمشي يقرا وما كملش وما عنده مشكل ديال الموعد. وكاين اللي باغي يتجمع بولادو وعنده مشكل ديال ال rendez-vous. حنا كناشدوا السلطات المحلية انها تدخل في هذه المسالة هذه وتشوف لنا حل مع شركة BLS، حيت BLS ولات يعني كتبيع les rendez-vous ديالها بطريقة غير مباشرة ومن تحت الطبله. وعندنا مشكل كذلك مع القنصليه، بغينا تتدخل انها تولي تشد les rendez-vous ديالها كما كان شحال هذه في جميع المدن اللي كاينه في الرباط، المدن المغربيه، الرباط، تطوان، طنجه، انك تدخل القنصليه، كتدخل الوريقات وكتشد ال rendez-vous بكل سهولة وبكل طرافه وما كتخلص حتى شي ريال. هنا في الدار البيضاء كاين مشكل ديال BLS. الا ما زدتيش BLS راه ما غاتشدش ال rendez-vous، والا ما حطيتيش الفلوس ال BLS راه ما غاتشدش ال rendez-vous. الوقفة خويا درناها بسبب المواعيد اللي ما لاقينش. انا عندي تجمع عائلي، عام هادي دابا باش كنقلب على الموعد وما لقيتوش. عام هادي كتصل على سماسيره ما تتعرفهمش، غير التليفون كتصل عليه كيقول لك صيفطي لي السيلفي ديالك، صيفطي لي passeport ديالك، صيفطي لي l'avance وناخذ لك الموعد. كتبقاي معاه. انا عام وانا السمساره الاولى، السمساره الثانيه، السمسار الثاني، السمساره، يعني اربعة سماسريه انا اللي دزت مده عام وبدون جدوى. وتزاد لي مشكل على مشكلة الموعد، ان القبول تيقول لك فات العام. ملي تجي لعندهم تيقول لك فات العام، صافي سيري عاودي من الاول. ملي كتمشي عند الناس ديال اسبانيا، درنا طلب ال gobierno، قال لك لا، القبول باقي لايق، سيري عندهم هما يديروا لك الحل. ما كاينش مع من تهضر، ها انت كتشوف، ما كاينش مع من تهضر. ما فهمتش حنايا اشنو بينا نديرو، ما عرفتش انا شنو بينا نديرو. كاع المدن عندهم القنصليات، كيدخلوا ليهم، كيشدوا الموعد من القنصليه، كيهضروا مع الناس القنصليه، كيتصنتوا ليهم. هادو حنا المطالب ديالنا انهم يحيدوا لنا سماسيره ويحيدوا شركة ديال BLS وينظموا هاد الحوايج وتكون في علانيه ماشي سريه، حيت الحوايج عندهم راه غير سريه. دابا راه ال rendez-vous وصل 20000 درهم، وإلا بقينا ساكتين غادي يوصل لكثر. كاينين شي اخوات راه قالوا طلبوا لهم 30000 درهم. يعني انه راه غالبا كتحيد هذا المشكل ديال السماسيره، يعني حتى في ال site كتدخل، يعني انك كدير الوجه ديالك. شوف اخويا، دايرين هذاك الشيء غير سطحيات، ما كاين حتى شي حاجه. انا كل حد كنحل ال site مبلوكي، وتيقول لك راه فاتحين 4 ايام، 5 ايام، 3 دقائق كيقول لك تقبطوا. ايوا شنو هاد الناس كاملهم، كاع الناس اللي تتعرف تتعيط لي واش ديتي rendez-vous، تيقول لك لا. غير تيديروا غير سطحيات بحال كيمثلوا. راه حنا كنحلوا ال site وراه تيتشد، اللي شد راه هو هذاك، واللي ما شدش هو راه في الاصل حتى واحد ما تيشد، راه غير السماسيره اللي تيشدوا. بغينا نقول لك علاش جينا هنا. حق نجيو هنا ونجيو هنا، نمشيو عند بابانا، نمشي مدرستي، وخويا باقي صغير، هو خاصو يمشي. اللي تيبكينينا تيبغي يمشي عند بابا، والناس ما هاد الناس ما بغاوش يعطينا ال rendez-vous. السلام عليكم. المشكل ديالنا حنا ديال التجمع العائلي، مكرسينا هاد الناس. عندنا بيليس تيقول لك سير البيليس، بيليس فعارف الشفاره والسمساره ديالهم. دابا تقريبا 8 شهور وحنا تنجريو على rendez-vous واحد. عندي جوج ديال rendez-vous ات، داخل الوقت اللي مشيت تيقول لك لا، سير تكمل الثالث، ال rendez-vous الثالث. انا عندي ثلاثة ديال البنيات، بنات ولدي ميت، امهم كاينه في اسبانيا، صوبات لهم الوراق، جرات على الوراق، جرات على كل شيء، صوبات وجدات لهم كل شيء. الوقت اللي جينا وحنا مع هادو هنايا، هنا وحنا معاهم، تيقول لك سير، باقي ليا rendez-vous ديال الدريه، تيقول لك سير. كاينين السمساره، تمشي غير عند السمساره، كل شيء عندهم غير السمساره. هنا ما كاينش الدور، هنا كاين السمساره ديالهم، ها هما مخشيين وسط من بنادم. المطالب ديالكم هذه؟ المطالب ديالنا يعطيونا حق ديالنا، يعطيونا les rendez-vous ديالنا، نصيفطوا وليداتنا عند العائلة ديالهم. انا راجل كبير، اش غادي، انا راجل كبير، ما خدام ما ردام ما حتى شي حاجه. اش غادي ولاد مولا ما دامانتو، فين غادي نخلي هذوك البنات؟ غادي نخليهم للخلا، نخليهم الدياب ياكلوهم؟ نطلبوا من السلطات ديالنا وهذاك الشيء يتدخلوا مع هادو باش الانسان حتى هما ما يبقاوش سمساره، ما يبقاوش صحاب بيليس. بيليس ما كانش بيليس حتى جات كوفيد عاد باش داروا بيليس، وبيليس كلهم عاد الشفار على خوه، نيشان عاد الشفار على خوه، لا ما نقول لك. وبيليس هما اللي لداخل، هما اللي عندهم يوقفوا معنا الناس.